القرآن غيرني ونبهني وأحياني، غزت آياته قلبي فهزت كل أركاني، سمت بي في عواليها بصوت خاشع حاني، فأيقظني وأدهشني وأنبني وأبكاني. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فبما رحمة من الله لنت لهم، ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك، فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر، فإذا عزمت فتوكل على الله، إن الله يحب المتوكلين. وقال ربنا جل جلاله: بسم الله الرحمن الرحيم. نون والقلم وما يسطرون، ما أنت بنعمة ربك بمجنون، وإن لك لأجرا غير ممنون، وإنك لعلى خلق عظيم. صدق الله العظيم. وفي الحديث عن النبي صلى الله عليه وسلم: ما من شيء أثقل في ميزان العبد يوم القيامة من حسن الأخلاق. الأخلاق الكريمة التي أدب الله بها نبيه عليه الصلاة والسلام وعلمنا إياها رسول الله صلى الله عليه وسلم، هي التي كانت تؤدي إلى هداية الناس. أكثر الناس تأثروا من خلق النبي صلى الله عليه وسلم، أكثر من أسلم وآمن بالله ورسوله كان بسبب خلق النبي صلى الله عليه وآله وسلم. كان خلقه القرآن يدفع بالتي هي أحسن عليه الصلاة وأزكى السلام. والقصة المشهورة المذكورة في الصحاح من الأحاديث عن النبي صلى الله عليه وسلم: الأنصار من أهل المدينة رضي الله عنهم هم الذين آووا النبي صلى الله عليه وسلم ونصروه بعد أن أسلمه قومه وأخرجه قومه من بلدته، فاستقبلوه واستضافوه، بل وجعلوه عليه الصلاة والسلام رئيسا لهم، وناصروه وقاموا معه وجاهدوا معه في الله حق الجهاد. في غزوة حنين، وبعد أن فتحت مكة وأسلم كثير من قوم النبي صلى الله عليه وسلم، ففي غزوة حنين غنم المسلمون غنائم لم يغنموا مثلها من النعم والشاة، فوزع النبي صلى الله عليه وسلم تلك الغنائم على المؤلفة قلوبهم الذين أسلموا بالأمس، فأعطى أبا سفيان 100 من الناقة، والأقرع بن حابس 100، وفلانا وفلانا 100، ولم يعط من الأنصار شاة واحدة. فوجد القوم في أنفسهم، وجد بعضهم في أنفسهم شيئا، حتى قال قائلهم: قد والله لقي رسول الله صلى الله عليه وسلم قومه. فجاء سعد بن عبادة رضي الله عنه سيد من سادات الأنصار إلى النبي صلى الله عليه وسلم وقال: يا رسول الله، إن هذا الحي من الأنصار قد وجدوا في أنفسهم عليك. قال: وأنت يا سعد؟ قال: المرء من قومه. قال: فاجمع لي الأنصار في حظيرة. فجمعهم رضي الله عنه وأرضاه، وأتى إليهم النبي صلى الله عليه وسلم، فاستمع إلى مقالته وإلى حواره وإلى أخلاقه
لتعلم كيف اهتدى القوم، كيف كانت كلماته صلى الله عليه وآله وسلم وأخلاقه مؤدية إلى هداية الناس. نعم، قال لهم: يا معشر الأنصار، ما قالة بلغتني عنكم وجدة وجدتموها علي في أنفسكم، في لعاعة من الدنيا، أي في صبابة من الدنيا. ألم آتكم ضلالا فهداكم الله، وعالة فأغناكم الله، وأعداء فألف الله بين قلوبكم؟ قالوا: بلى يا رسول الله، لله ولرسوله المن والفضل. قال: أجيبوني يا معشر الأنصار. قالوا: قد أجبناك يا رسول الله، لله ولرسوله المن والفضل. قال: ووالله لو قلتم لصدقتم ولصدقتم، أتيتنا مكذبا فصدقناك، وطريدا فآويناك، وعائلا فأهسيناك. أما والله يا معشر الأنصار، يا معشر الأنصار، أوجدتم في أنفسكم علي في لعاعة من الدنيا تألفت بها قلوب قوم حديث عهد بالإسلام، ووكلتكم إلى ما من الله به عليكم من نعمة الإيمان والإسلام. والله لو سلك الناس شعبا وسلكت الأنصار شعبا لسلكت شعب الأنصار، ولولا الهجرة لكنت امرأ من الأنصار. ثم قال عليه الصلاة والسلام: أما ترضون يا معشر الأنصار أن يرجع الناس بالشاة والبعير وترجعوا أنتم برسول الله صلى الله عليه وسلم إلى رحالكم؟ اللهم ارحم الأنصار وأبناء الأنصار وأبناء أبناء الأنصار. يقول الراوي، يقول سعد بن عبادة رضي الله عنه: فنظرت إلى القوم فإذا لحاهم مبتلة من البكاء، من كلام النبي صلى الله عليه وآله وسلم. كذلك كانت أخلاقه الكريمة عليه الصلاة والسلام، لا يعالج الناس بمعالجات دنيوية، وإنما كان يعالجهم يستثمر ما في قلوبهم من الإيمان والتقى والصلاح. نعم، قد اجتث من صدورهم حب الدنيا الفانية، وعلقهم بالآخرة وما أعد الله لهم في جنات النعيم. أسأل الله تبارك وتعالى أن يوفقني وإياكم لما يحب ويرضى، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، والحمد لله رب العالمين. القرآن غيرني ونبهني وأحياني، غزت آياته قلبي فهزت كل أركاني، سمت بي في عواليها بصوت خاشع حاني، فأيقظني وأدهشني وأنبني وأبكاني.